السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة يوسف تكنولوجي. اليوم سنتعرف على طريقة إصلاح لمبة الليد أو لمبة التوفير دون استخدام اللحام. لنتابع معا. أولا سنقوم بفك اللمبة. إذا بعد أن قمنا بنزع الغطاء الخارجي سنقوم بفحص هذه الليدات بالعين المجردة. كما نلاحظ هذه كلها سليمة. المشكلة هنا كما نلاحظ وجود نقطة سوداء، إذا هذا الليد محروق، لا يوجد غيره. إذا هذا هو الليد المحروق. هذا سنقوم بنزع الغطاء الخارجي أو نزع الغلاف الخارجي الموجود على هذا الليد الصغير، ثم بأي أداة حادة مسمار أو مفك براغي نقوم بالتوصيل بين طرفي الليد كما سنتابع في الفيديو الآن. لنتابع. الآن سنقوم بتنظيف الليد المحروق من الأعلى، ثم سنقوم بتوصيل بين طرفي الليد بأي أداة حادة كما ذكرنا، مسمار أو مفك براغي. الآن تم التوصيل، سنقوم بالتجريب. نلاحظ أن اللمبة اشتغلت. إذا أعزائي إلى هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا لكم على المتابعة.